اهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم تزيا فلوق. لاول مرة كيشاهد القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك والجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. نخليكم مع تفاصيل الفيديو. مور ما حيدت الحجاب ديالي غتبدا الحياة التعيسه. اول حاجة مشى لي التليفون، مشى لي الموتور ديال الطوموبيل، خرجوا فيا الحبوبات كانوا كيعطوني حريق بزاف اكثر ما تخيلوا. نضت لي ولسيسه، ما عرفتش هاد الولسيسه ديالاش، مرضت نفسانيا، مشيت درت العملية، الحمد لله نجحت لي العملية واكتشفنا بانه هاد الولسيسه ديال داء السل. من بعد ال traitement ديال 6 شهور والعذاب ديال 6 شهور ربي جاب لي الشفاء والحمد لله. عاودت وقفت على رجلي وعاودت طحت عاوتاني، وديما انهيارات عصبية، ما كنعرفش راسي مالي، ديما السبيطارات، ديما مريضه مريضه، كل نهار كتلقاوني في السبيطار كنغوت وحالي ما عارفاش، كل نهار بالليل كنجلس مع راساتي ونبكي، ديما مضروبة، ديما كنوض نلقى اللحم ديالي ازرق. طاح ليا النص ديالي لمدة ديال اسبوع وانا كنعاني، طاح ليا ال bébé ديالي وعانيت في الصمت، ودابا جاتني الضربة في وجهي. هادو كلهم ابتلاءات من عند الله سبحانه وتعالى، هادو اشارات وصلوني من عند الله سبحانه وتعالى باش نراجع نفسي ونعرف بانه هادشي اللي كندير ما صالحش، وبانه اي واحد ابتعد على الطريق ديال الله سبحانه وتعالى هذا مصير ديالو. سبحان الله، ملي كديري الحجاب ديالي عمر اذتني شي حاجة، كنت عايشه حياة سعيدة. من نهار حيدتو وانا في التعاسة وانا في اللور اللور. داكشي علاش المرة الالف كندق باب التوبة ديال الله سبحانه وتعالى وكنقول له يا ربي يا ربي تغفر لي وتسمح لي وتخليني تحت جناح الطاعة ديالك، تغفر لي وتسمح لي. الله يرحم لكم الوالد، ما بغيت حتى واحد ينتقدني، اللي غيقول شي كلمة زوينة يقولها، راني كنتو غادي تنتقدوني ما سبقت حتى شي واحد، خلوني بيني وبين سيدي ربي. الله راه كاين وكيشوف كلشي وعالي وعالم باي حاجة، حتى واحد ما سوقو. ابواب التوبة كتبقى محلولة، اي عبد من حقه يغلط ويعاود يجي لعند سيدي ربي يسمح له. يا ربي تسمح لي يا ربي. السلام عليكم، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا عارفاكم توحشتوا هاد ندى، هادي ندى اللي كتخاف الله، ندى الدرويشه، ندى اللي بعيدة على المشاكل، بعيدة على الصداع. صراحة انا توحشت راسي هكايا. شوفوا ما نكذبش عليكم، انا كنبقى بنادم ماشي ملائكة، حنا كلنا كنخطئوا، غير انا كنخطئ وكنبين للعالم والناس كيخطئوا ما كيعرفهم حتى شي حد. انا يا ربي تغفر لي وتسمح لي يا ربي، يا رب راني عبد ضعيف ديالك، غواني الشيطان يا ربي، ومشيت مع متاهات ديال الحياة وغلطت في ناس وسبيت ناس وطغيت وليت كندخل راسي في شي امور اللي ما خصنيش ندخلها، ما بقيتش كنراعي لا راسي لا لبناتي لا حتى شي حاجة. سبحان الله، من نهار حيدت الحجاب ديالي وربي نزل عليا واحد الغضب ديالو، واحد الغضب البنات نزل عليا من سيدي ربي. تخيلوا ما كاينش شي نهار كيدوز ما كنبكيش فيه، ما كاينش شي سيمانه كدوز ما كيوقع لي شي سيمانه كدوز ما كيوقع لي شي مشكل. جاني مرض ديال السول، درت 3 ديال الكسيدات، مشاو لي 2 ديال التليفونات ديالي، واحد طاح لي من troisième، واحد طاح ليا تهرسوا لي بجوج. لقيت راسي في مشاكل كبيرة، وقع لي مشكل في طنجه، لقيت راسي في المحاكم والكوميساريات، وقع لي مشكل هنا في كازا 3 المرات والبوليس كيعيطوا لي. لقيت راسي واحد الغضب نزل عليا من عند سيدي ربي. وشوفوا دابا اخر حاجة وقعت لي هي الضربة هذه اللي خلاتني نعيق ونفيق ونقول ندى خصني نجمع راسي، خصني نرجع لديك ندى ديال شحال هادي، حيت بصح انا هكاك دايرة، غير كنبغي نطلع ونبين لكم بانني انا خايبة وانا وانا وانا، ولكن داكشي ما مسلكش. يا ربي يا ربي هاد المرة توقف معايا، يا ربي تبعد عليا الشيطان، يا ربي يا ربي راني غير ضعيف غواني الشيطان، يا ربي هاد المرة تثبتني على الحجاب ديالي. الله يرحم لكم الوالدين، عافاكم الله يرحم لكم الوالدين. ما بغيتش حتى شي واحد ينتقدني، ما بغيتش توقعوا عليا كتلعبي بالحجاب عاوتاني رديتي الحجاب، ما سوقت حتى شي واحد فيا. انا جاوني اشارات من عند سيدي ربي وانتم كلكم شاهدين، ما سوقت حتى شي واحد فيا. انا جاوني اشارات من عند سيدي ربي وانتم كلكم شاهدين عليها. شفتوا حياتي كيفاش كانت ملي كدير الحجاب ديالي والشمور الحجاب ديالي، كيفاش مصائب ديال الدنيا والدين نزلوا عليا. يعني هادو ابتلاءات من عند الله سبحانه وتعالى، وهاد الابتلاءات كيتعطاو غير اللي كيبغيوهم سيدي ربي. شنو مازال خصني اخر؟ ما عرفتش، صافي عييت من الابتلاءات. يا ربي تسمح لي ولكن ما بقيتش قادرة. صافي قلت بانه جا الوقت اللي خصني نحل عيني، فين غادي نزيد؟ الا زدت غادي يوقعوا لي مصائب كثيرة وغادي ندخل في مشاكل كبار عاوتاني وغنلقى راسي في شي مشكل اللي ما يمكنش. شو سبحان الله دابا جاوني ابتلاءات وربي كيف ما قلت لكم ابتليني بالمرض كسيدات وهذا، والحمد لله كلهم خرجوا طريفات، واخا تأذيت بزاف، ديما كنمرض، ديما طايحة، ديما مضروبة، ديما كنوض نلقى لحمي زرق. vraiment عانيت ديال بصح، عانيت. وهذا الشيء اللي شفتوه نتوما نقدر نقول لكم 20%، 80% اقسم بالله الا داكشي كيبقى بيني وبين سيدي ربي ما عمري نقولو، بين سيدي ربي ما عمري نقولو، حيت بصح وصلوني شي ابتلاءات خايبين بزاف بزاف، ما بقيتش قادرة. داكشي علاش الحمد لله المرة الثالثة ولا الرابعة ولا العاشرة ولا ما عرفتش. غادي ندق باب التوبة ديال الله وغادي نقول له يا ربي توقف معايا هاد المرة، يا ربي تثبتني الحجاب ديالي هاد المرة، يا ربي تبعد عليا متاهات الدنيا واي حاجة غادي تغويني على هاد الدنيا هادي، يا ربي تبعدها عليا، راني غا عبد ضعيف، يا ربي يا ربي توقف معايا، يا ربي يا ربي توقف معايا، راه عندي بنياتي وراك عالي وعالم بقلبي، يا ربي ما بقيتش قادرة، والله ما بقيت قادرة البنات، ما بغيتش نبكي وداكشي ما تبقاوش عليا شنو كتبكي كديري، ولكن كنهضر معكم بحال نتوما قدامي، كنشوف دابا في الكاميرا وكنهضر من قلبي بحال نتوما قدامي. المهم كنوعدكم غادي ترجع ديك ندى الزوينة، ديك ندى اللي كتمشي مع جنب الحيط، ديك ندى اللي تخاف الله وتديها في دارها وفي راجلها وفي عائلتها. الله يسهل عليكم، والله ماشي انسانه خايبة اقسم بالله. ودليل اكبر دليل، وما شفتوا الابتلاءات اللي جاوني من عند سيدي ربي، وكنتو كتصيفطوا لي ميساجات بزاف، راه كنت كنقرا كاع الميساجات ديالكم، واخا ما كنجاوبش راه كنقرا كلشي، كنقرا بانك كتقولي ندى خصك ترجعي كيف كنتي، ندى هادو راه ابتلاءات من عند الله، ندى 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 ندى، والو بقيت غاده مع الدنيا، بقيت غاده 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 على شوية ما كنغيبش ليا وجهي، صافي بركة بركة ندى بركة بركة. تالين تالين ما فهمتش شنو مازال باغانا من هاد الدنيا هادي، كلشي شفتو كلشي عشتو، ما عرفتش. يا ربي الحبيب، يا ربي يا ربي يا ربي، الا كان في قلبي الشر انتقم مني يا ربي، ولا كان في قلبي الخير راه كاعد وعالم على ما في قلبي، وقف معايا يا ربي يا ربي توقف. يخلي لي انا الزينات الفنات، يخلي لي انا الغزالات ديالي كيطلعوا لي ال moral بميساجاتكم الغزالين. اقسم بالله انا من الصباح وانا جالسة وتنقرا في الميساجات، ما يمكنش واحد الكمية هائلة ديال الميساجات. والله البنات والله حتى كنبغيكم يا اختي، انا فرحانة ان شاء الله حياة جديدة صافي، ما كاين غير الروتينات والضحك والنشاط. اصلا كاين واحد المفاجاة قريب غادي تعرفوها ان شاء الله، غادي تفرحوا ملي غادي تعرفوها حتى هي. الناس اللي قالوا لي انا دفني الضربة ما بانتش في الفيديو، ها هي البنات، ها هي قداش، ها هي ما كتشوفوهاش، راه حيت في الفيديو درت ديك باغي وداكشي باش صفيت شوية الوجه، راكم عارفين. ايوا اختي هادشي اللي كاين. ودابا شي وحدين شايفينك مضربه وجالسين كيكومونطيو كيقول لك فين هي الضربة. اي اختي ما علينا، اجيو ال story الجاي. بهاد المناسبة هادي خصني نصفي مع جميع الناس اللي ظلمتهم باش انا نبدا حياة جديدة وانا مرتاحة. كاينه ولا لا؟ OK دابا غادي نبداو بالاعتذارات لجميع الناس اللي انا ظلمتهم، واولهم خوله كوين. خوله كنقول لك من هنايا اسمحي لي بزاف على اي حاجة قلتها، كانت ساعات غضب وقع بيناتنا مشكل، ما كنعرفش راسي اش كنقول، كنطلع وكنبقى نهضر نهضر نهضر، كنقول اللي كاينه واللي ما كايناش. والله العظيم الا سمحي لي، دوزنا بزاف ديال الحوايج زوينين، دازت بيناتنا صحبه زوينة، دخلوا بيناتنا ناس هما اللي وصلونا لهذا الشيء هذا كامل. سمحي لي بزاف بزاف حيت كذبت عليك في بزاف ديال الحوايج، يا ربي تسمح ليا. بغيت نبدا هاد الصفحة الجديدة معاكم ونصفي معاكم كل شيء اليوم. خوله غادي نعاود نقول لك مرة اخرى سمحي لي الحبيبة على كاع داك الكلام اللي قلت، على اي حاجة قلتها فيك ولا درتها ليك. انا اللي درت لي شي حاجة اقسم بالله سامحها لك من قلبي، كنتمنى انت تسمحي لي من قلبي. واخا كنهضر بزاف كتبقاي عزيزه عليا حيت عارفه راسك اشنو دوزت انا وياك، وعارفه راسك شنو المكانة ديالك عندي في قلبي، راه عارفه اني غير كنهضر وصافي. ودابا بغيت نعتذر حتى من اميمة ام ياقوت، حتى هي ظلمتها في شي حوايج ما كانش خصني نديرهم، اديتها في شي حوايج ما كانش خاصني نديرهم، زربت شي شوية، هما كيغلطوا معايا ولكن غلط خفيف انا كنجاوبهم بشي حاجة كبيرة. اميمة كنتمنى هاد story هذا يوصلك. ام ياقوت سمحي لي على داكشي اللي صدر مني، انت عارفاه والله الا قلبي كبير كنبغيكم من قلبي كاملين، ما عندي معكم حتى شي مشكلة. مرة كان كيشدني الحماق وصافي. شكون اخر؟ الناس ديال الخدمة اللي ظلمتهم، الناس اللي ضاربت معاهم، كلكم اي واحد شاف هاد story هذا كنطلب منه السماحة، كنقول لكم سمحوا لي بزاف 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 بزاف. شكون اخر يا ربي؟ شكون اخر يا ربي؟ اختي راني قفرتها مع الناس كاملين. ويلي شي مرات كيبقى يهرب ليا العقل، كنولي بحال شي وحده مسطيه، ويلي بحال فيا شي جني يا اختي، شي مرات كنبقى نتسيف. شكرا لكم على المشاهدة، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وتفاصيل جديدة.